نقطة واحدة، خلاص الفرق بقى نقطة واحدة يا حبيبي زي ما انت شايف. ايه رأيك في الجمال؟ طبعا عايز تشيلها لتشابي الونسو زي ما اي حد بيعمل مع اي مدرب، ده الاستسهال اللي الناس بتبص له. تيجي نحسبها مع بعض كده يا حبيب قلب اخوك، بالراحة بالراحة يا عم، انا ما بفهمش حاجة، اسمع بس كلامي للاخر. دي التشكيلة اللي ثلاث ارباعها كانت جماهير ريال مدريد كلها وانا واحد منهم بنطالب تشابي الونسو ان هو يبدأ بيها. مش دي التشكيلة اللي كنا بننام نحلم كل يوم نشوف سيبايوس بياخد فرصته، كان عرة النهارده. مش دي التشكيلة اللي كنا بنحلم رودريجو ينزل بشكل اساسي مع ريال مدريد. اقول لك يا قلب اخوك انا ما بحبش التعلية، ما تعليش عليا، انا بشجع الفرقه دي زيك وبحب رودريجو جدا والله العظيم، بس خلينا نبقى متفقين ان هو نسي الكوره. نسي الكوره بقى بسبب شخصيته الضعيفه، ان هو قاعد على الدكه بقاله كتير. نسي الكوره عشان هو بقى حاسس ان هو لعيب بديل ودكه، ومش ما يشيلش فريق وما يشيلش مسؤوليه. دي مش قصتي السبب، انا ليا من النتيجه واحده، ان 45 دقيقه او اكتر كمان من رودريجو صفر، صفر اداء، صفر مساهمات، صفر كل حاجه. بي الونسو وحش بس ما يشيلهاش كلها لوحده. عندك لعيبه كتير كنت انت شخصيا بتطلب ان هي تكون موجوده واساسي ومحدش فيهم قد المسؤوليه.